قلبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله صحة وسلامه. طبعا اليوم راح نسوي اطول شيش كباب تحدي بالعراق. تحدي. ها، هسه راح نشيشه. تعال هنا علاوي، هذا الشيش مال قص ولك. هنا تعال، خبل انت، هنا هاتش الشيش. هذا راح نسويه 1.5 متر. هسه راح اسويه واشيشه واشوي. شوف الجمهور. انا كباب علي؟ اي كباب علي. باكستان اكو شي كباب؟ وايد. ما موجود. هذا صغير. اقول لك انتو هم العبرية ريمي انقلبت والعبريه ماتوا. والسايق طلع بعجوبه. ها شوفوا حبايبي، ها صور هذا الكاموشلي شيف جلال. هذا اطول شيش حاليا يعني بالعراق ابو علوش. لا نشوف يعني اذا اكو واحد شيش اطول منه خليه يشيش بالعافية. لا نشوف لنا شيش اطول من عنده هذا بعد. هسه راح اشوي واراويهم اياه. بس اقول لك جلال، هذا ثقيل الشيش، تعبت انا. لا يلا خلصت. بعد ما هذا كليل. اقطع شوي اقطع. شو تعال هنا تعال. راوي الجمهور. الجمهور بابا، الجمهور. شلون جمهور؟ شلون جمهور؟ حيا والله ابو عيو، حيا. هذا حبايبي كمان راح اشوي، ولك هنا راح اشوي. شيف بنشات يعني. يلا هسه شوي. هذا 1.5 متر. هسه شو نسوي؟ اطبق الخبزات. لا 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 لا، اطبقني اطبقني اطبقني. لازم منك. ايه من قدام. 3 نفرات. يلا يلا. مو لا تضغط عليه هو. مو زين عليه. هذا 1.5 متر. طلع لي لبناني ذاك اليوم، هيدا مترة. شو خابص الدنيا مترة. شو يقول لك ابو علوش؟ هو طلع هذا مترة، خبصوا الدنيا دي مداني والله. حط ماكو ابو علوش. لا يابا هو احسن من العراقي شباش القلب. 1.5 متر. 1.5 متر شباش قلب. شلونه؟ بالعافية على الزوار. هاي للزوار، هاي هذول الزوار للزوار، هاي المواكب. الله ينصر العراق ان شاء الله ويحفظ جلال، شيف جلال. هذا يا جلال هذا حبايبي هذا 1.5 متر، وبالعافيه على ياكله وانا بالخدمة. ولا يطلع لي اللبناني، شوفوا هيدا مسوي لي متر هيدا. يلا شباك. هلا بالزوار، هلا. سماق وياكم سماق.